كل سنة وانتم طيبين. انتوا عارفين العرقسوس من الحاجات المهمة جدا أو من المشروبات المهمة في رمضان، بنحطه كلنا على السفرة الرمضانية، معظمنا بيحبه. جبت كيلو ونص من العرقسوس وأربع معالق صغيرة من الكربوناتو أو البيكنج صودا أو الكربونات الصوديوم، ونبدأ نبلله كده ونخليه زي التراب المبلل كده، ونفضل ندلك فيه جامد ونقلب فيه جامد جامد جدا لحد ما يخلي ايدينا زي الحنة كده. هنسيبه بقى من 4 ل6 ساعات يتخمّر، مُبلّل زي ما أنتم شايفين كده، ونغطّيه كويس جدًا، ونبدأ بقى نعبّيه في أكياس منابات كده. كل يوم هتطلّعي مناب واحد بس أو 2 تحطّيهم في شفشق من المَيّة، هتشوفي الكمية دلوقتي. عملنا كمية كبيرة جدًا، هنحطّها في أطباق ونشيلها في الفريزر. بنجيب شراب بقى جديد وناخد منّه فردة ونسيب الفردة التانية لرمضان الجاي إن شاء الله، أو لمّا دي تتقطع. بنحطه بقى كده ونحط عليه مَيّة ونحطه في التلاجة وتشربي